الخير، مساء الانوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم رجعت معكم بواحد الوصفه كنديروها فين ما كيوصل فصل الشتاء. كنديرها هاد الوصفه هذه لينا. اش كنحتاجو في هاد الوصفه ديال فصل الشتاء وديال الكحه وديال تقويه المناعه؟ كنحتاجو 2 حبات ديال نجمه الارض، ها هي 2. كنحتاج الخرقوم اخضر هذا، وكنحتاج فيه سكينجبير الخضر والليمون، يعني التين، نص ليمونه. كنحتاج فيها العسل اللي عندكم ديروه. هذه عندي انايا عسل حره. نجيب واحد الكاس وغادي نضيف بعدا العسل. بسم الله. وغادي نضيف هاد المعلقه كبيره ديال سكينجبير طري. الا ما عندكمش هاد السكينجبير الخضر ديروا هذاك اللي يابس. كنجيب هاد الليمون هذا، ولا عندكم الحامض ديروه. انا تصاب عندي غير بحال هكا. غادي نخوضها ثم وغادي ندير مع هاد النجيمات بعد ما غسلتهم. غادي نجيب هاد القريعه ديالنا وغادي نخويه هنا. غادي نجيب نص كاس ديال الماء دافي وغادي تشربوا. غديروا 2 معالق من هاد المعلقه الصغيره هادي، ومن بعد غادي ديروه من الليل لليل منين تخشاو في الفراش ديالكم ان شاء الله باذن الله. هانتوما كيرفع المناعه منه. تعطيوه للوليدات الصغار والكبار. 2 معالق صغارين. وهذا غادي نديروه ان شاء الله في الثلاجه، وغادي تديروه ديما من الليل لليل حتى تخشاو في الفراش ديالكم وتشربوه. انا غادي نشربو دابا. بسم الله. اروع ما ياكل المذاق ديالو. ان شاء الله الفيديو القادم مع وصفات اخرى جديده، وخليت لكم راحه البال.